اوقف على الحجز، اوقف، اطبق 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 على الحجز. شنو؟ ايش فيه قام؟ وين السويج؟ شكو؟ ايش فيه قام على الحجز؟ يعطينا عم السويج على باب الله. لا، انا على باب معظم خالي. لا، على لا. باب الشاقة الشاقة. وياك، لا تضحك بابا، باب الشاقة وياك. هسه سيدي ما تعطي السويج؟ ما اعطي، شو تريد تسوي سوي، روح. دقيقة بس دقيقة. يلا خذ دقايق، شو تسوي سوي. والله يخابر لي هو يا هو الجاي يجي. الله يحفظك، بس الموضوع هذا. وشنو يا حاج؟ الو، تفضل اغاتي. ها، العفو العفو الحجي حبيبي. ها لك هذا من طرفك، انا خادم، تؤمر امر انت وياه. هاك حبيبي، الزم هات تليفونك، انت من طرف الحجي بعد. انا صوتي اصلا وقفتك حبيبي، هاك تاج راسي، اشتغل على باب الله، شو تريد هسه لو تسوي فقير. سوي. لو فقير. هذا غير امر. لا والله. اي، شو اسوي غير؟ وبالمناسبة هذا كذب، مو حجي، هذا ابويا. ابوك؟